هلا بيهم، هلا بيهم. اليوم الفوز عراقي، اليوم يومك يا عراقي. هلا يا ابو الغيرة، العب العب خلي خصمك دوم يبقى بحيرة. شفتوا لاعب بالملاعب، خوش لاعب، اذا ما حافظها شكو. يلا ابويا تعال جاي. السلام عليكم. هلا هلا بالطيب، مية هلا. اعطيني شيء يفوزنا اليوم. شي فوزك اليوم؟ اي. اي بس لحظة خلي القاه، تو كان هنا ما ادري وين راح. هو شنو هو؟ ميسي. يعني شنو شي فوزك اليوم؟ ابيع مهاجمين؟ خويا اريد شيء اشجع به منتخبنا اليوم، لان ما تتصور اليوم فرحتنا ايش قد كبيرة، واخيرا اخيرا منتخبنا راح يلعب على ارضنا. يا رب يا رب كون نفوز اقل شيء 500. 500؟ اي. شنو المدرب راح ينزل يوجينات؟ خويا لازم يقولون باثر رجعي حتى يعوضون الحرمان الفات، ونثبت للفيفا احنا نستحق رفع الحظر. يا رب يا رب كون 500. ادري يعني هي الفيفا راح ترفع الحظر لو ترفع كوتش الخصم. ايش بيك انت يا معود؟ ايش ما نفوز ما يخالف باي نتيجة، المهم نفوز. هاك هاك هذا شراكي. هو شنو هو؟ اريد اخرع لو اريد اشجع؟ اعطيني شيء اقوى. شيء اقوى؟ هاك. إي. هاي مفرقعات، هاي طق فوق. شنو مفرقعات؟ عرس خالتي. اقول لك شيء اقوى. اقوى؟ هاك هذا صابون حلاقه هالشيء. واقول لك مزين وجاي. ها. اعطيني شيء اقوى. اقوى بعد؟ إي. هاك هاك هذا الكتاب، هاك. وشنو هذا؟ هذا كيف تفشر على الحكم. هذا بكل الفشاير، الحكم اللي ما يعطينا جزاء، اللي ما يعطينا فاول، اقرا بالكتاب وسوق عليه. ما يحتاج، كلهن حافظهن على قلبي. فدوى اروح لك، اعطيني شيء اقوى. شيء اقوى، ها ها هاك هذا الكيس. شنو هذا؟ احجار ديرتنا، خفيف الوزن، سريع الوصول، اي لاعب الضوج من عنده انا كده هنا، ها. هذا هم ما يحتاج، هاي جوب مترسها احجار. خويا انطيني شيء اشجع بيه المنتخب واخوف بيه الخصم. ها انت ايش قد كمرك؟ 36. ليش؟ عندي حزام ناسف يلوق الهلكرش، لبسه وادخل عليهم. صدق كذب؟ شنو حزام ناسف؟ تريد تورطني؟ والله حيرتني، انت لا تريد شراكي، لا تريد مفرقعات، لا تريد صلابيخ، شنطك احادية. السلام عليكم. هلا بالحجي. اعطيني العلم العراقي. على راسي، تفضل حجي. اي تفضل. والله عافية عافية عافية. حجي الله يخليك، انت رايح اشجع لو داخل مظاهرات؟ لا طبعا جاي اشجع، واشجع باحترام. هو شنو تشجع باحترام؟ هي هي فوزوا، هي هي فوزوا. لا بابا لا لا وليدي، احنا اليوم لازم نعكس صورة حقيقية للتشجيع الراقي، الكرة بملعبنا، ولازم نثبت للفيفا وللعالم كله احنا شعب يحب ويعشق الكرة ومثال للتشجيع الراقي. الله الله، هذا هو المشجع الاصيل. يا باخ ما تدل روحك، قاعد تبيع كراقي وطابوق. توني مدحت فيك يا حظي، ايش مالك؟ والله حجي شو اقول لك، هذا حكيك يمكن اثر بيه. اقول لك ها. شفت شلون تاثر؟ هاك الزم الزم. شنو هاي؟ الزم هذني، كيف هذا على الطابوق جايبه وياي. شنو مشجع سلام؟ لا اخويا مشجع، وطيني علم العراق. صار انت وعلم العراق على راسي. يلا حجي. يلا. الله وياكم، ان شاء الله الفوز عراقي.